السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تنتمنى أنكم كلكم تكونوا اليوم بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد ومهام جديدة بإذن الله تعالى. بدينا المهام ديالنا اليوم بواحد اللقاء مع جمعية من المجتمع المدني تقوم بواحد المهام كبيرة جدا. إن شاء الله في خلال الفيديو غادي نقربكم إن شاء الله من المهام ديالها. والجديد في هذا الفيديو وفي هذه الحلقة الجديدة ديال هذا النهار وأنني ماشي بوحدي، معايا صديقة عزيزة وزميلة عزيزة جدا، النائبة سعاد الزخنيني، وهي كذلك رئيسة مقاطعة حسن بالرباط. معكم هي الآن سعاد. السلام عليكم ورحمة الله. نتمنىكم أنتم تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. كما قالت السيدة البرلمانية أمينة زيزي، فعلا اليوم زرنا واحد جمعية باب الخير للأطفال في وضعية صعبة. هذه الجمعية برئاسة السيدة لطيفة الرمضاني. هذه الجمعية رائدة في العمل الجمعوي وكتلامس الواقع بشكل كبير جدا. هذه الجمعية كتشتغل بهدف أنها ترجع الأطفال في وضعية صعبة إلى المدرسة عن طريق التربية الغير النظامية، والأطفال اللي كيوصلوا المستويات الاشهاديه يدوزوا الشواهد الامتحانات ديالهم باش يندمجوا في المدرسه كباقي الاطفال الاخرين، ثم ادماج كذلك الاطفال الافارقه اللي كيجيو مهاجرين للمغرب هنايا، كذلك كتدمجهم في المجتمع من خلال انها يقراو في المستويات الدراسه الابتدائيه، ثم وصلوا كذلك حتى الثانويه والاعداديه. يعني بصراحه انا كنحيي هذه السيده هذه على المجهودات اللي كديرها في ظروف صعبه وفي ماديا صعيبه جدا، ولكن مع ذلك كتبذل واحد المجهود كبير جدا. تحياتي لها. صحيح. وتسالوا شنو هو الهدف من هذا اللقاء؟ بطبيعه الحال كان زياره نتقربوا اكثر من هذه الجمعيه، وكذلك هي مناسبه باش نفكروا في افكار جديده، نعرفوا شنو كاين فراغات تشريعيه باش نخدموا ان شاء الله سويا على مقترحات قوانين اللي يمكن لها تساعد هاد الاطفال باذن الله تعالى الاندماج بطريقه يعني سلسه داخل المجتمع. ونشجعوا كذلك جميع يعني جمعيات المجتمع المدني الرائده في هذا المجال اللي تتشتغل ولكن تتشتغل في صمت، ونفتوا شويه عليها الغبار باش ان شاء الله يعني يكون هناك مساعده مباشره لهذه الجمعيات باش تعمل بطريقه مهنيه وبطريقه حرفيه، ويكونوا اصلا نوسعوا من يعني فائده المستفيدين من هذه الانشطه اللي تيقوموا بها، لان تبارك الله هذه الجمعيه العدد المستفيدين هو 100، ولكن اذا كانوا امكانيات اكبر بطبيعه الحال المستفيدين غادي يكبر، غادي يكون اكبر باذن الله تعالى. اذا بقوا معنا حتى اخر الفيديو ان شاء الله باش تعرفوا هذه الجمعيه نقربكم منها اكثر وشنو هي الاجراءات ان شاء الله اللي غنقوموا بها كاجراءات مواكبه لهذه الزياره باذن الله تعالى ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا كيف ما قلنا لكم كان عندنا لقاء اليوم بجمعيه باب الخير. هذه الجمعيه تتواجد في مدينه الرباط، تحديدا في يعقوب المنصور. هذه الجمعيه اللي النشاط ديالها الاساسي والرئيسي هو التربيه غير النظاميه، والرئيسة ديالها هي الأستاذة لطيفة الرمضاني اللي تقوم بواحد العمل جبار اللي يبان لكم إن شاء الله من خلال هذا الفيديو. الطاقة الاستيعابية ديال هاد الجمعية هي تقريبا 100 طفل. 45 من هؤلاء الأطفال هم ينتمون للأطفال المهاجرين الأفارقة، واللي استطاعت السيدة لطيفة الرمضانية أنها تدمجهم في التربية النظامية. تقريبا 20 تلميذ وتلميذة هاد السنة غيجتازوا الامتحانات الإشهادية تاسع إعدادي، و 18 تقريبا التلميذ وتلميذة غيستطيعوا اجتياز الامتحان الإشهادي ديال السادسة ابتدائي. و تقريبا هاد الجمعية عندها 4 المؤطرين والمؤطرات سواء كان بالنسبة للغة العربية أو الفرنسية، وكذلك وزارة التربية الوطنية اللي تتكفل ب يعني بالرواتب ديال هاد المؤطرين والمؤطرات لمدة 8 أشهر في السنة. المجهود الجبار اللي تتقوم به هذه الجمعية يتجلى أساسا في محاولة إعادة إدماج هؤلاء الأطفال في التربية النظامية داخل المؤسسات التعليمية العمومية سواء كان على المستوى الابتدائي أو على المستوى الإعدادي، من أجل الولوج فيما بعد إلى الدراسات أو الدراسة أو الثانويات، المستوى الثانوي. من الأنشطة اللي تتقوم بها كذلك هو دروس الدعم للأطفال لصالح الأطفال اللي استطاعوا أنهم يندمجوا داخل يعني المؤسسات التعليمية العمومية، وذلك من أجل المواكبة ديالهم، المساعدة ديالهم على التفوق. والإشارة تلاقينا بزاف الأطفال اللي من المهاجرين الأفارقة اللي استطاعوا الاندماج داخل المنظومة التعليمية العمومية المغربية، واستطاعوا أنهم يحصدوا المراتب الأولى من واحد الطفلة اللي تبارك الله عليها استطاعت أنها تكون هي الأولى
تفوق وتجي هي الأولى على المستوى السادس ابتدائي على مستوى مدينة الرباط. بالتالي فهاد المجهودات الجبارة اللي تتقوم بها هاد الجمعية وبطبيعة الحال الأستاذة كذلك لطيفة الرمضاني، هي مجهودات يعني مهمة، وتنتمناو أنه الكثير من الجمعيات الأخرى اللي باغية أنها تشتغل في مجال التربية غير النظامية تاخد هاد الجمعية كقدوة يعني من أجل الوصول إلى المبتغى، من أجل الوصول إلى يعني إدماج هؤلاء الأطفال في المنظومة التربوية العمومية. من خلال هذا الاجتماع اتضح لنا أن هناك فراغ تشريعي مهم في المجال المخصص للأطفال المهملين، ولذلك قررنا بمعية الزميلة ديالي يعني الأستاذة سعاد السخنيني بالعمل على مقترح قانون الأساس ديالو أو الهدف ديالو هو حماية الأطفال المهملين، وحماية خاصةً الأطفال في وضعية تسول التي تم الاستغلال ديالهم من طرف أولياء الأمور ديالهم أو الآباء ديالهم. بالتالي هذا المقترح القانوني نتمنى أن يرى النور قريبًا جدًا، وأن يعزز الترسانة القانونية الخاصة بالحماية الاجتماعية للمواطنين والمواطنات بجميع الأطياف ديالهم. ومن أجل تعميق النقاش حول منظومة الحماية الاجتماعية بصفة عامة، وحول وضعية الأطفال المتسولين، وحول وضعية الأطفال المهملين، وحول وضعية الأطفال اللي هما في وضعية صعبة بصفة عامة، عقدنا اجتماع مع المنسق الجهوي لمؤسسة التعاون الوطني بجهة الرباط سلا القنيطرة اللي هو السي رشيد العلالي، وناقشنا معاه منظومة الحماية الاجتماعية بصفة عامة، وكذلك سبل تقوية هذه المنظومة في الجانب التشريعي. بعض الفراغات التشريعية اللي ستأثر على تقوية المنظومة الاجتماعية ببلادنا، وكذلك وضعية مؤسسات الرعاية الاجتماعية خاصةً المؤسسات الرعاية الاجتماعية الكبرى اللي عندها واحد يعني طاقة استيعابية كبيرة جدًا، واللي من بين الفين والأخرى تيخرجوا بعض المعلومات للصحافة حول الوضعية النفسية والوضعية الاجتماعية للنزلاء داخل هذه المؤسسات. بالتالي حاولنا أننا نناقشوا هذا الموضوع ونشوفوا كيفاش يمكننا حنا كنواب برلمانيين أننا نساهموا في تقوية دور هاد المؤسسات ديال الرعاية الاجتماعية في النسيج المجتمعي بصفة عامة. على إثر هذا الاجتماع وبعد النقاش المستفيض اشتغلنا أنا والأستاذة سعاد السخنيني على مقترح قانون يقضي بتغيير وتسمية المادة 3 بالقانون رقم 45/18 المتعلق بتنظيم مهنة العاملات والعاملين الاجتماعيين، والهدف الأساسي والرئيسي من هذا التعديل ديال المادة 3 هو حماية الموظفين ديال مؤسسات التعاون الوطني أثناء القيام ديالهم ببعض المهام التي تهم أساسًا نقل بعض الأشخاص في وضعية صعبة من الشارع إلى يعني مؤسسات الحماية الاجتماعية، وباش نحميوهم قانونيًا أثناء القيام بهاد العملية درجنا الفئة ديالهم في المقتضيات القانونية ديال المادة 3 حتى يتم يعني العمل ديالهم في ظروف قانونية وبأريحية باش ما يعرضوش نفسهم لأي مساءلة فيما بعد. باسمي وباسم الزميلة ديالي سعاد السخنيني تنشكركم على حسن المتابعة، وتنضرب لكم موعد إن شاء الله في الحلقة المقبلة بإذن الله تعالى، وخليناكم على خير.